لها. اقول انا دفعني هسه. ها؟ دفعني هسه. دافعها قبل شوي، دافعها. اعطيك اياها تحكي وياها؟ إيه. ها قال سيدي احكي ويا الضابط. الو. عباس، شلونك؟ شلونك؟ شلون الصحة؟ شلونكم بعد؟ الله يسلمك، شكو؟ هسه دفعني دفعه. منو؟ هذا علاوه بالبنزين بيدي. شو قد دفعك؟ هسه دفعني. لا. والله. هسه راح اطلع على مفرزه يجيبوه. بيدي بالبال على جعفر دا كتله. زين، امه وين امه؟ امه هنا مسجونه. وين مسجونه؟ يمهم. يا مركز؟ هنا يم الولد. صدق؟ والله. وش تسوي يم الولد؟ بلكي عيوننا. اقول لك بس يحجون عليك، هي جاي تحكي عليك. ايه. يقولوا عباس ساقطه. شفت؟ اي والله صحيح، انت ساقطه؟ هي لو عندها غيره إيه؟ ما يفركون بجيوسها. لا. ما انا مرة كبيرة، عمري 75 سنة، زماننا ما دورنا. تقول ابو عباس تدور حلوين. ايه، تدور حلوين، تولد بربوك. تقول ام عباس كانت راقصه. ايه، القصة اعرف ارقص. والله يقول بس خفيف ثوب ووسخ. اقول لك. قولي. هدوم ما هدومنا كلها مال جعفر. من باقي؟ وهو علاوي. وإذا كنت انت جايبين وجايب لحم وجايب 75 وجايب صوتين. هسه علاوي موجود يبيع بنزين لا بالبيت؟ لا، هنا يم هذول. من امه؟ مو كان يم هذا سعد. هسه راح اطلع مفرزه يجيبوه. بيبي في الوجه جعفر امزين يقول اندعالك. يعني كنت جعفر خلاص. منو علاوي؟ ايه، احنا للداري. والله. هسه راح نجيبه ونكتله، بس تجين انت لازم تحكين هالحكي قدام علاوي. هسه سويت انت لو قلت ما تسحب ابوك من حالي. ها؟ هسه عاد شال قلم من ورا حضرة ابوك. هسه راح نخابر على علاوي ونخليه يجيبوه. عباس. انت وين هسه؟ يم الولد جيب على هاي الحجية على فلوس. يا ولد يا ولد. اليمن الحراس. وين هسه امه يمك؟ اي هنا قاعد على. اللي عادي شوف انت الطالب. ها سيدي. احكي وياها، ايش بيك؟ انا قاعد انا. علاوي. تعال على ابو علاوي جيبوا لي اياه. ام عباس وين صرتي؟ احكي احكي. عباس. هذا زي السيارة وصلت؟ بعدهم واقفين. السيارة وصلت، السيارة البيضاء؟ ها؟ هياته مو بعدها؟ ايه هياته. عباس، ها جاي ام علي تحاكيك. وينها؟ يم جيبوها. عم العيارة. مربوط. القحبة. بعدها خوش بعدها. ليش تسجن ام عباس؟ انا سجنتك؟ إيه انت لو هاي المرة الباقي بدك منهم. امشي قحبة. امشي قحبة، امشي مرفوق. انت لو عندك غيره ما يفرقون بديوسك. انت صارت امشي بلعت العين. امشي على ابوك يا ابو كل راقصة يا ابو نيتك. انت الحراس قلت لهم تعالوا تفضلوا، كل واحد يمكن يخفف. على على خلقتك. قحبة خزيت العالم. امشي ساقطة. ما امشي على ابوك يا ابو عشيرتك. تموت انت. لا اخذ ولي. خلينا واخلص من عندها. كذا.